دلوقتي احنا قدامنا فرن بيلت ان هوفر كهرباء. الموديل بتاعه زي ما انتم شايفين HOC 1060X، والرقم المسلسل زي ما انتم شايفينه يبتدي ب1 وينتهي ب6. وفي عندي هنا استهلاك الطاقة 2300 واط. بالنسبة لتشغيل الجهاز بيبقى عندي فيه 3 بكرات للتحكم في تشغيل الجهاز. أول بكرة اللي هي الوظائف، اختيار الوظيفة. عندي أول وظيفة هي تشغيل الإضاءة أو اللمبة، وهنا ما بيشغلش غير اللمبة بتاعة الجهاز ومروحة التبريد الداخلية. تمام. في تاني وظيفة الشواية مع الفرن. تالت وظيفة الشواية بس. بعد كده في الشواية مع المروحة. بعد كده في عندي الشواية مع الفرن مع المروحة. بعد كده في الفرن مع المروحة. بعد كده الوضع يرجع تاني الوضع اوف. تمام. في بعد كده عندي البكرة بتاعة التايمر. عندي هنا ممكن ان انا اظبط وقت من 5 دقايق لغاية 55 دقيقة كحد اقصى. التايمر دوت ملوش علاقة بتشغيل الجهاز، هو مجرد ان هو بيديني تنبيه بحيث ان انا اخد بالي لو حاطط حاجة ابص عليها. ملوش علاقة بتشغيل الجهاز. طبعا بعد ما بيخلص بيديني الصوت زي ما انتوا سمعتوا. تالت حاجة عندي البكرة بتاعة التحكم في درجة حرارة الفرن جوه. فمثلا لو انا مشغل الشواية او الفرن على الوظيفة الثالثة اللي هي الشواية مع الفرن، بختار درجة الحرارة. طبعا لو ما اخترتش درجة الحرارة الجهاز مش هيشتغل، يعني عنصر التسخين العلوي او السفلي الفرن او الشواية مش هيشتغلوا الا لما اختار درجة الحرارة. فانا بختار هنا مثلا درجة حرارة 50 او 100 لغاية عندي الماكسيمم اللي هو 225 درجة مئوية. بختار درجة الحرارة اللي انا عايزها. بلاحظ ان في هنا عندي لمبة بتنور. اول ما بيحقق درجة الحرارة المطلوبة بتلاحظ ان اللمبة دي هتطفي معي. تمام.